السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال، في اتم الصحة يا ربي. المهم بداية الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم البنات، هنا يلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة يا ربي. المهم لاول مرة كيشوف القناة ما ينساش يشترك معي في القناة فضلا وليس امرا، واللي مشترك معي ما ينسانيش باللايكات فضلا وليس امرا، وشي commentaire زوين. البنات، هنايا غنوجد معكم واحد الحلوة ريش بوندا، كتجي واعرة البنات وكتجي زوينة وهشيشه كتذوب في الفم. المهم انا غنديرها بالطريقة ديالي ونتمنى من الله تعجبكم وتجربوها معايا، تجربوا بالطريقة ديالي. المهم البنات، غندوزو لطريقه التحضير، طريقه المقادير. المهم البنات، هنا غندوزو لطريقه التحضير. عندي البنات ثلاثة البيضات يكونوا بدرجة حرارة المطبخ، عندي كاس ديال السنيده، عندي كاس ديال الزيت، وعندي جوج خمارات وفانيليا والدقيق بحسب الخليط. المهم البنات، انا غندوز طريقه التحضير. انا غنضيف ثلاثة البيضات البنات، المهم البنات، هنا انا الكاس ما عامرش، المهم كاس ديال العنبه، هذا راه قياس كاس ديال العنبه البنات. عندي كاس ديال السنيده، المهم البنات، هنا غنخلط العناصر ديالي. اللي بغات البنات دير فيها حتى النكهة ديال الحامض، تاخذ القشور ديال الحامض دير. المهم نضيف فاني، المهم البنات، هنا نخلط هاد المقادير هكا. المهم البنات، راه كتجي ناجحة 100%، غير تحاولوا ما تقصحوهاش بزاف، ما تضيفوش ليها الدقيق اكثر من القياس. المهم ما تجيش تلصق في اليدين، ما تجيش تلصق لك في يدك، المهم ما تجيش قاصحة. المهم انا عندي هنا جوج خمارات، غنضيف غير خمارة ونص اللي المهم البنات بالعبار 10 غرام. المهم البنات، انا غنضيف الدقيق ديالي، دقيق تدريجيا البنات، ما تضيفوش كلشي في خطره. المهم هنا غنضيف خمارة، المهم هنا خمارة ونص البنات. المهم انا عيني ميزاني، ما كنديرش، ما كنعبرش، ولكن عيني ميزاني. المهم 10 غرام هكاك بالعبار. هنا البنات غنخلط حاولوا البنات ما تجيش قاصحة. المهم البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال العجين ديالي. كيكون هشيش بحال هكا، كتحطي على صبعك كيكون هشيش. ما تكثروش ليها الدقيق. المهم انا البنات انا ما عطيتكمش القياس ديال الدقيق، حيت على حسب الخليط وعلى حسب نوعية الدقيق. المهم البنات انا كتجيني هشيشه بحال هكا ورطبه. المهم البنات دابا انا وجدت اللاطه ديالي، درت عليها ورق المطبخ. دابا غنشد كويرات غير صغار. المهم البنات على حساب الا كنتو غديروا وحده مع وحده تكون صغر من هاد الشكل، انا غندير غير وحده بوحدها. المهم البنات انا غندير بهذا الحجم، حيت على حسب البنات اللي كنتو غديروا، حيت راه البوندا كاين اللي كتجي وحده لاصقه في وحده، ولكن انا غندير غير وحده، غنديرها بهذا الحجم. ديرها شوية كبر الا كنتو غديروا وحده مع وحده يكون صغر من هذا الحجم، كنتو غديروا غير وحده بوحدها ديروها بهذا الحجم. المهم البنات هنا غنستفهم. المهم البنات هنا ما يجوش صغار ما يجوش كبار، بحال هكا ما كتكونش تلتصق في اليد. بحال هاد الشكل البنات، تستعمروا بهاد الشكل. المهم هاد الشكل البنات. غاية في الروعة تبارك الله، راه مكاينش اللي ما تيحماقش على هاد الدريش بوندا صغار وكبار صراحة. المهم حلوة زمان، ولكن كلشي كيديرها البنات حاليا. دابا الناس كيديروها بزاف. المهم سمحوا لي على الصوت ديالي شوية ضاربني البرد. المهم البنات سمحوا لي شوية على الصوت ديالي، على حساب ضاربني دابا البرد. دابا هاد الجو شوية صعيب. المهم البنات انا غنستمر بهذا الشيء، نكمل ونتلاقى معكم البنات. البنات هذا هو الشكل النهائي ديالها. من بعد دابا غندخلهم البنات للفران، غير شوية ما يكونش الفران سخون بزاف. المهم البنات غندخلهم غير يتحمروا ليا شوية، غير يذهبوا، يكون اللون ذهبي ديالهم، يكون شادين اللون. البنات هنا غندير الصلصه ديال الحلوة اللي وجدت معكم ديال الكوك. هنا كنستعمل البنات كنستعمل هاد ال confiture، كيكون خاص بالحلوه، كيكون جاري البنات ما كيكونش عاقد. المهم انا ما غنستعملش القرعة كاملة، وغنستعمل معاه غنزيد عليه شوية ديال المزهر، نزيد عليه شوية ديال المزهر غير يتطلق ليا. دابا البنات غنديرو فوق عافية مهيله حتى يتطلق ليا ال confiture مع المزهر، وغادي نرجع معكم البنات. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالي. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالي، كتجي ما محمراش بزاف، ما تخلوهاش تحمر بزاف، غير الذهب صافي، وتحيدوه وتكون باقا سخونة البنات. تصيبكم مصيبين لهاد الصلصه اللي حضرت معكم ديال ال confiture والزهر المزهر. وعندي هنايا البنات الكوك. دابا البنات غنضيف الحلوة ديالي في ال confiture، تضيفوها البنات في ال confiture وتتخلوها شوية تشرب ال confiture باش كتجي هشيشه كتذوب في الفم تبارك الله. المهم البنات هنايا غنخليها حتى كتشرب شوية ال confiture وكتحيدوها ال confiture وكتدهنوها في الكوك. الحلوة ديالي دابا غنديرها في الكوك. المهم البنات هنا كندير لها بحال هكا. بحال هكا البنات. بحال هكا البنات. المهم كتمرمدوها في الكوك وصافي وتحطوها في الطبسيل. راه ما كاينش اللي تيحمق ما تيحمقش على صغير ولا كبير، تتبقى بلاصتها ضروري. تكملوا على هكا البنات. واللي بغى يدير اللي كنتي درتيهم صغار كديرهم بها ديرهم صغار وكتلاصقوهم بحال هكا مع بعضياتهم وكتدردروهم بالكوك. ولكن الاحسن انا الا درتهم بحجم كبير ماشي ضروري دير وحده في وحده، ماشي ضروري دير وحده تلصقوها في وحده، ديروا غير هكا. انا درتهم هنا بحجم كبير. كتعاودوا ديروهم هنا في ال confiture، كتخليهم يشربوا ال confiture. المهم البنات انا غنكملهم ونرجع معكم نوريكم الشكل ديالهم النهائي. المهم هنا غنكملهم البنات ونرجع معكم نوريكم الشكل النهائي ديالهم. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالي ديال ريشبوندا اللي وجدت معكم. كتجي هشيشه تبارك الله وكتذوب في الفم. ايوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى من الله يعجبكم هاد الحلوة ديالي اللي وجدت معكم. ايوا المهم البنات اللي اول مرة كيشوف القناة ما ينساش يشترك معايا في القناة، واللي مشترك معايا ما ينسانيش باللايكات فضلا وليس امرا. يلا مع السلامة البنات، نتلاقاو في فيديو جديد.